خلقت من آلاف السنين، ومع كل سنة بتمرق عم بختفي أكتر وأكتر. أنا مصورة على علم بلدكن، مرسومة على حيطان الطرقات، ومحفورة بقلوبكن. بس لما تزوروني هالمرة بجبال العالية رح تفتشوا علي كتير وبصعوبة رح تلاقوني. أنا الرمز الحقيقي لقوتكن، معقول هيك تتخلوا عني بسهولة؟ أنا الأرزة اللبنانية، وإنتوا قادرين تخلوني متمسكة بأرضكن. زوروا موقع arzapay.com واعملوا scan لأي صورة أرزة للتبرع، وانضموا لمواجهة التغيير المناخي وحماية الأرزة اللبنانية. سوا منعمل فرق كبير من أي مكان بالعالم.